السلام عليكم الأحباب الزينة، ناس تيرت الكرماء الشرفاء، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير إن شاء الله. البارح في الليل جوال 11 تاع الليل ولا جاي فايت في ال rond-point نتاع superposé تاع الطلبة هذه، شفت واحد les jeunes فما في ال rond-point. في ميزكم نتوما les jeunes في ال rond-point واش قاعدين يديروا فما في الليل؟ واش جا في بالكم؟ تبعونا خاوتي نشوفوا واش راهم يديروا. خاوتي راهي 11 تاع الليل كيما راكم تشوفوا، رانا متواجدين هنايا في superposé نتاع الطلبة هنايا. والله ما شاء الله les jeunes صغار في عمر الزهور كيما نقولوا، ها راهم صتهم ينقوا هنا في الطريق في الليل. ان شاء الله تكون في ميزان حسناتهم، وان شاء الله يا خاوتي même اي واحد essaye ينقي بالشيء اللي يقدر عليه. انا دروك ما نقول لك لا حل ولا بلع، انا عجبتني هذه المبادرة، الله يبارك ما شاء الله. نتمنى فاني تعم هكا باش ما نقولوش كاع الناس ماهمش ملاح، انا ما نعرفوش كاين في القلوب، بصح اللي رانا نشوفوا فيها كاين ناس اللي الله يبارك كيما هذو، الله ان شاء الله ربي يكثر من مثالهم. يا خوتي ربي يجيب الخير، وان شاء الله كل انسان يساهم ويعاون بالشيء اللي يقدر عليه. الله يعاونكم. شجرة شاكم ديروا شجرة؟ تنقوا في المخلفات. ربي يجيب الخير شجرة، الله يعاونكم شجرة. سمعونا شجرة، السلام عليكم، الله ينوركم ان شاء الله. صحيتوا. البارح والله الله يحفظك شيخ صحيت. البارح والله لا جيت فايت في الليل نلقى شيباني كبير مسكين ينقي في الطريق. معناتها واش تفهم باللي واحد صغير. والله احنا كون من هذه المبادرة تاع الشباب تاعنا ماذا بينا اللي غدوه ان شاء الله ما كاش هذا شي واحد ينقي واحد يعاود يوسخ. كاين اللي راه بوياه في البلدية يعاود ينقي في بلاصتو، والله لا عيب. حافظونا على الطريق، وراه كاين كرافي هنا والحجر، déjà واحد ديرافات بين موطو. والله واحد مقلوب بعايله الحمد لله سلمت راسك ان شاء الله. الله يحفظك، الله يسهل. الله يحفظك خويا، تحياتنا لكم صحيتو. واه الشيخ تفضل، مرحبا بك. كي داير حبيبي؟ الناس خاصنا اللي يعاوننا، ما خاصناش اللي يهدمنا. الولاية في الطيحه وزيد طيح فيها، راك باين. نقي ماشي عارف، بدير خويا سلمية، بدير الاخرى على الماء، دير ماشي ما دير. بصح ما تحركش منا جنازه، ما تخليش يقول منا. سكم روحك خويا، وراك اذي في نفسك خويا، وكي تحرك منا تروح ريحه حوالك كي الدخان، ما عندك حتى فايده. اقسم لك بالله هاكا ما يرجع لك الوقت على الماء باين اللي يريقلوك فيه، يريقل روحك تيفاني ونقي بلادك كيما قال لك طريقه سلمية، ورانا كاع ولاد تيرت وحنا نبغوا ولايتنا وما خاصناش هاكا. يغنوا بوياتهم. عندك هالشبيب الله يبارك انت عنده هاكا على المقامة تاع انت على حريق خاص كاع ميت افير كاع، كي تحرك ما عندك حتى فايده كاع. السلام عليكم. نشكركم على المبادرة هذه، يعطيكم الصحة شاشرف. بطريقة سلمية، لازم بطريقة سلمية. حضاري شوية، حضارية حضارية. ماشي يتحرك pneu، كاين اللي asthmatique، كاين اللي مريض.